بونسوار مزالف. دونك كيف ما شفتوا اليوم انني كنحاول نخدم معكم لي سوجي كاملين. غدا نخدم بالنسبه اللي كطلبوا مني بزاف ديال فايت لك عاونتي شي واحد ديال باك خلاك ما خلاكش تخرج. المهم داك لي سوجي كاملين اللي كتبتوهم لي في لي كومونتير انا سكرينيتهم. غدا ان شاء الله غدا نبدا نخدم حتى هذاك النوع. دابا هنايا عندنا لا نوفيل رياليست. بالنسبه للقصه مخيفه، يعني فيها بزاف ديال المواضيع. نهار الامتحان كيعطيوك هذه القصه المخيفه، ماشي كيقول لك يعني تعاود شي حاجه يعني خياليه، ولكن يعني اللي فيها لا بور، فيها الخوف، وهي داخل فيها بزاف ديال لي سوجي. اذا انا شنو درت قبل ما نبدا؟ غادي نعطيكم لي سوجي كاملين اللي ممكن يتحطوا لكم على الشكل ديال انك تكتب على شي حاجه مخيفه، يعني باش انت ما تركزش على موضوع واحد معين. انا نعطيكم 4 ديال لي سوجي بربعه يمشيو لكم مع هاد القصه، يعني اللي فيها لا بور. اول سوجي هو ديجا هنا هزيتو من الجهوي، امتحان جهوي. سون دوت ديال الامتحان اللي خدمت معاكم الصباح. سون دوت vous vous êtes trouvé يعني لقيتي راسك dans une situation فواحد الوضعيه où vous avez ressenti يعني حسيتي une grande peur la nuit. يعني قالك سون aucun doute يعني بدون شك شي نهار حسيتي بالخوف في الليل. rédigé en une dizaine de lignes un texte dans lequel واحد النص اللي غتعاود فيه غاكونتي لي سيركونستانس دو سيت سيتوياسيون، الظروف ديال هاد الوضعيه، زعما كيفاش البدايه حتى كنتي بوحدك، كيفاش حتى خفتي، كومون فوز افي رياجي، شنو هي رياكسيون ديالك، ردة الفعل، اي دو كيل مانيير فو فوز ات سورتي، وشنو هي الطريقه اللي فوز اون ات سورتي، يعني كيفاش حتى خرجتي منها، يعني كيفاش لقيتي الحل. دونك هنايا هنا هادو لي كونسين اللي خصكم تحترموهم. فوكابولير، سانتاكس، دير ان تكست نيغاتيف، يعني تحترم بعدا اولا تكست نيغاتيف، بمعنى انك خصك تخدم على الشيما، هي عليها نقطه انك بعدا دير مقدمه وعرض وخاتمه. السوجي الثاني مثلا اللي عيدار في نفس القصه، يعني انا قصه واحده غنخدمها الى تمشي بزاف الانواع، يعني ماشي ضروري حتى يقول لك هذاك نفس السميه اللي انا كاتبه، راه ممكن تحولها. انا غادا نخدم معكم مثلا ديال كنت في الدار وخايفه، راه ممكن تمشي لكم مع ديال الاولى واحد النهار حسيتي بالخوف. اذا نتوما واحد النهار كنت في الدار وحسيت بالخوف وما قالكش فين. هنايا الثاني السؤال الثاني، السوجي الثاني قالك tu as passé un séjour désagréable، دوزتي واحد النهار يعني désagréable à la compagnie. غاكونت يعني واحد الاقامه ولا المهم شي حاجه ديزاغريابل خايبه بزاف دوزتيها في لا كومباني. يعني شنو اللي تكون خايب وانت ما لقيتي حتى شي حاجه؟ الا عندك لا فوغي اللي خادمه معكم، انا في لا فوغي ديال المواضيع اللي خادمه معكم ديال تلافت طحت تبعني شي واحد بحال هكا، تقدر تدخلهم. بحال كنت في لا كومباني ومثلا متبع هذاك الفولور ليس انت تلصقها في لا كومباني، يعني دوزتي واحد النهار خايب ان انت كنتي في التساره ولا هادي جا شي واحد تما تبعك، المهم هادي في حال انت ما عندكش. اما ديزاغريابل ممكن تدخل فيها حتى الخوف، يعني هذوك كنتي مع ولاد عماك وفي الليل ناعسين وانت تحس بالتقرقيب وتدخل في داك القصه ديال لا ميزون اللي غنديرها دابا، تحيد كلمه لا ميزون وتبدلها باش بلا كومباني. السوجي الثالث ان جور تي بارون ايتي تابسون. دونك هنايا تي بارون ايتي تابسون كانوا غايبين. Tu étais seul dans ta chambre، كنتي بوحدك في لا شامبر، et tu as ressenti une grande peur، وحسيتي بواحد الخوف كبير. يعني هادشي كامل فيه تم واحد، يعني حاجه وحده مشتركه هي الخوف. اذا موضوع واحد ديال الخوف يمشي لك في اي هما كيبقاو يبدلوا كيبدلوا طريقه السؤال باش ما يتسماش تعاود الامتحان كل عام. raconte ce qui s'est passé en décrivant ta peur، احكي شنو وقع وتوصف لنا لا بور، يعني الحاجه الاساسيه هي الخوف. دونك السوجي الرابع، يعني الطريقه الرابعه اللي ممكن تحط فيها سوجي عنده علاقه بلا بور، وكاينين بزاف. ان سوفونير دونفونس فوز ا بروفونديمون توشي، يعني واحد سوفونير ديال الطفوله بقى بتوشي، يعني اثر فيك بزاف. مثلا واحده ديال انك مثلا خلوك والديك بوحدك، غتعاود لهم على ديال لا ميزون، هو قالك سوفونير وانت حر في اي ذكرى ممكن تجبدها ديال لا ميزون ولا ديال لا كومباني، ولا واحد النهار كنتي يعني هذاك الاول اللي درتو كنتي بوحدك غتقول لا ميزون ديال لا كومباني، غتحيد كلمه لا ميزون ديال لا كومباني. هاد السوجي هذا ذكرى بقيت اثرت فيك، هي ديال واحد النهار خفتي بزاف مثلا، اثرت فيك، هي ديال السوجي اللي خدمنا ديال شفتي جريمه اثرت فيك، هي اللي درنا ديال فولور، يعني تعرضتي للاغريسيون يعني الغريساج،
اي حاجه هذاك المشكل اللي يلا حطيته لكم دابا ديال البحر، يعني شفتي غرقتي في البحر وبقيتي خارج، هذيك هي اللي اثرت فيك. يعني هاد لي سوجي كاملين ممكن تخدموهم على هاد السؤال هذا. rédiger un récit dans lequel vous en précisez les circonstances تحدد الظروف en décrivant tes sentiments. الاساسي هو لي سنتيمون كتركزوا عليهم ديما في الامتحان. حتى بالنسبه اللي خادم مع لا نوفيل بوليسيه وما قدوش الوقت وما لقيتي ما تكتب وقال لك شي سوفونير اثر فيك، هو انك واحد النهار شفتي في جريمه، شفتي دايز وشفتي شي واحد ميت. يعني اللي خدم شي نوفيل بوليسيه ممكن يحطها، حيت هو قال لك غير شي حاجه اثرت فيك. اذا انت راه مثلا واحد الجريمه شفتيها في الصغر ديالك واثرت فيك، يعني هنا لي سوجي راه ما عنده بعد السوجي هذا ما كيبينش واش غياليست ولا بوليسيه. تقدر تكتب في اي حاجه. اللي قلت لكم كاين شي مواضيع خصكم تخدموهم اللي يمشيو لكم مع جميع لي سوجي، على الاقل بعدا تلقى شي نص ديال السطوره انك تكتبهم فيه. دونك انا بديت نيشان ما نديرش داك مقدمه وعرض الخاتمه ولا نكتب لكم لا سياسيون انيسيال باش نحاول ما نطولش عليكم كاع في الفيديو، باش نبقى نخدم لي برودكسيون ويكون الفيديو قليل وتقدروا تشوفوا الفيديو كامل. جو مي رابيلي لو جور، ملي كيقول لك سوفونير تقدر تقول له كنتذكر النهار اللي، ولا ان سوفونير بقى ليا غرافي دون ما ميموار. كتبدا بداك البديه ولا تقدر تبدا ببديه عاديه. جو مي رابيلي لو جور او مي بارون مي ليس، يعني مازال كنتذكر النهار اللي والديا خلاوني تو سول على ميزون بوحدي في الدار. سيتي اون نوي فرواد اي اوميد، كترجع دير لا ديسكريبسيون، واحد الليله بارده اي اوميد. لو فون سوفلي تري فور، جو فو بريز دو بانيك، يعني كنت مقلق متوتر مخلوع. جو طونتي دو موندورمي، كنحاول ننعس. هذه لا سيتياسيون انيسيال، يعني هذه البدايه، مازال عديت لينا الاحداث. Tout à coup يعني soudain il s'est levé un bruit si inattendu، يعني نض واحد الصداع غير متوقع. que je sursautais، يعني قفزتي من بلاصتك. un bruit terrible، وكدير لا ديسكريبسيون ديال داك الصداع. la main crispée sur ma poitrine، ممكن دير لي سونتيمون ضروري. ملي كيقولك تكريف يعني توصف لي سونتيمون ديالك اكيد خصك دير لي سونتيمون دو لا بور لو شوك، مم اي احساس اللي هو خايب. seul dans mon lit، كتب بوحدي في لو لي. soudain j'entendis la grille au barreau، بديت كنسمع الكري مثلا عندكم جرده ولا الكرياج. طوردي سوفري اون غرانسون، يعني كيتحل بوحدو اون غرانسون، يعني كيدير داك الصوت ملي كيتحل. جو مي لوفي او ريغاردي بار لا فونيتر، خنت بقيت كنطل من الشرجم. يعني هادشي كامل الاحداث. جو في ابين اون سولويت، يعني بالدراع باش شفت واحد الخيال صومبر مظلم. سو غليسا، يعني كيتسلل دون لو جاردان، داخل الجردة. جيكزاميني ما بورت، يعني بقيت نشوف مزيان لا بورت ولا جو فيريفي لا بورت. اي جو كالي ان باتون اونتر دو كلو، كاليتي يعني الباب الساقطه ديال الباب كاليتها بجوج بعصا، يعني اونتر لي دو كلو. جو مي مي على بغي تخزنت. جو مي كوشي ا بلا فونتر، نعست على كرشي سولولي تحت ناموسيه. مي مان ترومبلي، يعني يدي كترعد كامله ماغري موا، يعني رغما عني. يعني هادشي كامل بكثره الخوف يعني يدك كترعد. ما كثرش انا في لي سونتيمون ديال لا بور. اللي بغى يكتب بزاف يكتب، حيت ديجا هو هادشي انا اللي كتبته بزاف. اللي بغيتو تزيدو تنقصوا لي زاكسيون اللي كاتبه انا غتنقصوا، يعني على حسب تكتبها في الورقه وتشوف شحال تجيك من سطر. جو دوفان بال، كنزيد لا ديسكريبسيون. اللي بغى يحيد شويه على حسب شحال جهدك انك تقدر تراجع هادشي ولا تحفظو. جو دوفان بال اي جافي دي سيور فرواد. جو ميفورسي دو نو با سيدي او سومي، يعني كنحاول ما ننعش، يعني يغلبك النعاس. كنحاول انا ما ننعش. كيما غانيي او سومي، كيما غانيي اللي تغلب عليا مالغري مون انكيتود، يعني رغم القلق ولا انكيتود التوتر ديالي وكاك جاني النعاس. جو مي دورمي دان سومي دو بلومب توت لا نوي، صافي داني النعاس. انت كتبقى دير لي زاكسيون، اما تلقى شي سوليسيون، اما المهم احساس ديال الخوف باش ما تكثرش. دونك بقيت ناعس الليل كامل. لو جور اون سو لوفون، طلع النهار. جو مي فيي اون سورسوت، يعني نفقت قافز. جو مي رودغيسي روغاردي اوتور دو موا، يعني زعما راني مازال ناعس تحت لو لي. انا بقيت كنشوف يعني اوتور دو موا، يعني حولي. جيتي سول لقيت راسي بوحدي. quelques minutes après mes parents revinrent، يعني رجعوا لا ميزون للدار. et m'appelèrent بداو كيعيطوا ليا. جو sautais de joie، يعني نقصت بالفرح. enfin mon cœur battait d'espoir، يعني رجع ليا الامل، قلبي كيضرب بالامل. c'était vraiment une nuit épouvantable، يعني بصح دازت واحد الليله مرعبه. دونك بالنسبه لهذا ديال لا بور راه ممكن تكتبوه في بزاف ديال المواضيع من غير هادو اللي كتبتهم على حسب. يعني انت تحاول تفكر انك خدم واحد 4 المواضيع ولا 5، ماشي ضروري
غتبقى خصهم يتحطوا لك هما النيت. راه اي سوجي تحط لك ممكن تقلبو، غير هادوك ديال عاونتي شي واحد كان شي وضعيه صعيبه وعاونتي، هذاك مازال غدا نحطو لكم غدا وشوفي بحال هكاك. واحد الملاحظه بالنسبه ديال لا نوفيل بوليسيير، كتقولوا لي انا كنركز عليها. واخا قلت لكم على حسب اللي شاف الفيديو ولا ما شافوش، راه ماشي جميع الجهات ما كيحطوش لا نوفيل بوليسيير. هو الا انت قريتي بالكتاب ازرق لا باركور، راه في مدينتك انت كتقرا مثلا باركور، ولكن في جهه في مدينه اخرى في نفس الجهه كيقراو باسغيل. اذا ما يمكنش هما غادي يبقاو يحطوا غير لا نوفيل رياليست على حساب باركور. يعني كتحط بحال دابا حنا جهه الرباط كيتحط كيتحط لا نوفيل بوليسيير، واخا شي مدن ولا شي جهات، زعما شي بلايص شي مناطق كيقراو لا نوفيل رياليست. مثلا حنا كتحط لا نوفيل رياليست ومره كتحط لا نوفيل بوليسيير، اللي خصنا نديرو احتمال ديال اننا نكونوا كنعرفوهم بجوج. بالنسبه لي كيقولك انا قريت غير باركور، تاكد بعدا من الجهه كامله واش كتقرا باركور المدن اللي حداكم، عاد باش تقدر تركز. ولا هو ضبط شي لا نوفيل بوليسيير راه سهل من رياليست، انك كتراجع وحده كتكتب وحده كتخليها عندك كتحفظها. اي جريمه غادي يعطيوك في الامتحان يقولك عاود على شي جريمه شفتيها هذه، انت كتبدل غير الكلمه ديال الجريمه، كانت سرقه كانت اختطاف، ولكن الاحداث اللي كتخدمهم راه هما الناس ما كيتبدلوش. بالعكس راه لا بوليسيير راه سهل من رياليست فيها بزاف المواضيع. بوليسيير راه كدير على جريمه وصافي.